ناس بسرعه راكب انت وطلع لا بلا فاهم باجي ولا كيف بارتي ولا مخبر من ابو ما بسم الله انت في ابيزك دوري بدرسي دوري بدرسي سخن ده براك سخن ولا جبر دوري جبر جاك سخن دانك وين دانك وين دانك وين لا انا ما يا كلامك كلامك ولا انا نوتشي لا كده شوي لا راه بزات رواتاو يا ركلاك ده ايه دا خو ولا لا هم ډیر ده دا ممتازات كده دا كيفونه جبل ده انت تقول هنا جاي دون غايه ورسل اخانا ورسل يا سيكون ما قد لاين كسيده سوري يفضون الليل كم طالباني يا بطل خجب بضرب غباني كبار ناس الغيبه ويلا بني كتكين برا خلاص فجر جتني الغيبه كتكين بانس شرط رسيل شرط غير ورك فايدان كو دري وسخوا غنصفه بس شلت بسم الله الرحمن चलो चलो يا ودي كبار دي جات كاسي اغاسي جنوني وروخي الوزن په مخسي ما كلو پورے एकदम چالي لوټ فيش باي هاي واه چالو څنګه تاسو کوي هو تدا هو تدا حوالي هو لا يا انا ما ده پورے دا به څنګه دی راوړي اللي يبغى تبعك مختص ورته ولاړ دا خو په وغه بسم الله الرحمن ايه تبطبك جات وريوا تسدوريه ده ولا دا صاغله كاميرا سمعت يا بابا لازم كا غاكي وكا اللي تقدر وكا دور فقط سيده تشيل بيضة تريكي تشاكا خجيدي ايه تبطبك ايه ساك بادي كشاول غدا غدا بيخوف اوه صلى غدا فوقه ياخذ عصا في هذا وهذا بيكشف اللي غدا طول بيكشف غاز لا
ولا ليت الناس صار بصوره فوتني ولا صار بصوره فوتني ولا ليت في ولا داخله في ولا دوري سي في ولا دي مش شفتها صارت كده ولا هذا دينك جورد يغزو على تاب الدليا لا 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 شلو يلا خير يلا خير باتش ما شاء الله لا شنو اليوا شاتك تار خلاص يلا طيب لغت ركوا قصد الله داو تو هالي هذا دور ولا فاطمه هاي ولا خلاص هذي ولا كذا بلو ولا نفسك شويت مطمئن لا شهر خلاصك وسموس يبودين باتكو يا ترى كمان ولا سما وين ما دا يا بداني بولاد ايوه مال دا شريبه ولا ليش يا بعد ما خوالا اجي مردان ايب تمر خدای بس خود فوق بس کړه نو بندر اول بي